يا أهلا يا أهلا. اليوم جاء على بالي أسوي مخلل، بنسويه وبنشوفه مع بعض إن شاء الله خلال الأيام، وبعدين يعني بنخليه كم يوم كذا. ترى هو عادي تسوينه اليوم تاكلينه من بكرة ينفع، بس أحسن خليه فترة أطول. راح أسوي مخلل خيار بالشبت مع جزر. زوجي يحب الجزر صراحة فبضيفه، ولا أصلا بسوي مخلل خيار. اخترت خيار صغير، كنت أبي أصغر من هذا الحجم بس ما كان متوفر، يعني لسه كل اللي كلمتهم قالوا لي لسه ما توفر، فأخذت نوع صغير صراحة. وشي خليته طويل وشي سويته نص وشي سويته مدور. واشتريت جار. طبعا أفضل الجارات صراحة الموجودة عندنا في السوق هي ماسون جار، أخذتها من ساكو. ما أدري إذا صورت لكم وأنا أشتريها، ما صورت ما أتذكر، بس المهم إني إن شاء الله أتوقع إني صورت عدة مقاسات كان موجود. أنا بالنسبة لي أبي هذا المقاس الصغير. شوفوا البعض ما يضيف خل، فتخيلوا مخلل ما يضيفون فيه خل، بس أنا راح أضيف، بس لا تكثرون، لأن كثرة الخل تخليه لين، فإحنا نبي شوي فيه على قولتهم يقرش يعني. فإذا تبينا لين زيد الخل. نسبة الخل غالبا تكون نفس مقدار الموية، بس أنا بقلل من الخل وبزيد الموية. وفي سكر يعطي طعم حلاوة، والملح أفضل شيء تستخدمون هذا النوع من الملح للمخلل، هذا أحسن شيء صراحة. طبعا بالنسبة للجار غسلته لا إله إلا الله، غسلته وعقمته، خليته يغلي في موية، والحين راح أستخدمه بعد ما نشفته تماما. هنا بنات في العلبة راح أحط الخيار. إذا احتجت زيادة راح طاحت هنا واحدة. إذا احتجت زيادة يلا عطيحي. لا يكفي، لو احتجت زيادة بقطع كنت بقول. بنحط طبعا فيه شرايح من الثوم، بعدين برجها وبحط فيه من الشبت. بعد الشبت يعطي طعم مرة حلو، فدائما يمكن تشوفون في بعض أنواع المخللات مكتوب ديل كوكامبر، فديل هو الشبت. راح أضيف هنا مقدار من السكر يعطيه حلاوة وطعم حلو، وأيضا له تأثير. وراح نضيف الملح الخشن. الملح تقريبا على حسب الجار حقك، ما بيضر، تقريبا هالكمية حلوة. راح أحط خل. أنا ماني مكثرة خل بنات، أنتوا براحتكم. والموية الباقي راح أغمره بالموية بهذا الشكل. راح أغطيه. طبعا هنا حلو الماسنجر انك تقدرين تكتبين عليه متى صنعتيه. تقلبينه، تحطينه مقلوب عشان لو في غازات او شيء يطلع. صدقوني راح تاكلون ألذ مخلل خيار في حياتكم. خلني ارجع عشان ينزل الشبت تحت والاشياء كلها تحت. ألذ مخلل خيار راح تاكلونه في حياتكم. لما اخلصهم بقلبهم. تعالوا نسوي الثاني الطويل اللي مع الجزر، نفس الطريقة، بس انه واحد قطعته دوائر وواحد طوال. شوفوا بنات، هذا الخيارات حقتي بحط بينهم ثوم وشبت، وإذا تحبون حبيبات الفلفل الأسود حطوا، إذا ما تبون ثوم لا تحطون براحتكم. بحط جزر زي ما قلت لكم بهذا الشكل. خلني أكمله كله وارجع. وهذا مخللاتي راح نحط عليهم ملعقة السكر والملح. إذا ما عندك ملح القصب استخدمي أي ملح خشن، ملح البحر يعني سي سولت أي شيء، بس طبعا ملح القصب مرة كويس صراحة للمخلل. نضيف الخل يا جماعة. هذا يا بنات زي ما قلت لكم بنحطه مقلوب بهذا الشكل عشان لو في غازات او شيء تطلع. خليه مقلوب يوم يومين بعدين بنرجعه. عرفتوا؟